ونستغرب الاخوان لواحد الظاهرة غريبة اصبحت للاسف الشديد، انه اصبح الدفاع عن المغرب والدفاع عن القضية الوطنية والدفاع عن صوره المغرب، ولينا اننا يتم استيراد مجموعة من المحترفين من اجل انه للتسويق للصورة ديال المغرب، ومن اجل الدفاع عن القضية الوطنية، ومن اجل التسويق حتى لتاريخ المغرب. وهذه اقصد انها كارثة ما بعدها كارثة. انا مازال ما فهمتش بعض المسؤولين اللي هما للاسف الشديد لا زالت عندهم هذه العقدة الاستعمارية، هذه العقدة ديال البراني، هذه العقدة ديال التمسح بواحد اجنبي. حنا ما عندنا حتى شي مشكل، ما عندنا حتى شي مشكل، ولكن ما اعتقد ان دولة مثل المملكة العربية السعودية غتعيط المغربي باش انه يعني انه يدافع على مجموعة من القضايا ديالها، ولا انه يدافع على التاريخ ديالها. ابتلينا في هذه البلاد هذه، فين ما كانت شي حاجة على الصحراء جيب شي واحد من الجزائر، شي حاجة على.